مش انا اللي يتعمل معايا كده، ده انا حسام حسن واراها وهي طايره. انا العميد، لقب العميد ده مش من فراغ، ولا انا واخده كده بالحب، لا، انا عميد عشان انا الاحسن والافضل. 3 قرارات ناريه من حسام حسن بعد الفوز على انجولا، واحدة منهم ضد محمد هاني. يا ترى ايه هي القرارات دي؟ يلا بينا نعرف. اول حاجة طبعا زي ما احنا عارفين ان منتخب مصر خلال الفترة اللي فاتت بيمر بحالة فنية كويسة جدا جدا جدا، لكن الحالة الفنية دي اتأثرت ب3 عوامل قبل البطولة. اولا الخسارة قدام أوزبكستان، ثانيا التعادل والفوز على كيب فيردي بشكل صعب جدا، ثالثا وده الأهم افتقاد بعض العناصر الأساسية لمستواها اللي كانت عليها، ودي تحديات كانت كبيرة جدا. لكن بعد تعادل المغرب مستضيف البطولة مع مالي، احنا كده تأكدنا ان الدنيا مش بعيدة، وان منتخب مصر يقدر ان هو يعمل اي حاجة. اهم حاجة بقى ان قرارات كابتن حسام حسن خلال الفترة اللي فاتت كانت منطقية بشكل كبير جدا. اول حاجة هي استبعاد كل اللعيبة المقصرة فنيا. عندك واحد زي حسام عبد المجيد اداؤه ما كانش افضل حاجة خلال مباراة زيمبابوي، خلاص قعدوا على الدكة عشان يتعلم اداؤه يبقى كويس وما يغلطش ويعرف قيمة التيشيرت اللي لابسه. ويجيب رامي ربيعة اللي يمكن يكون اقل في المستوى من حسام، لكن اكتر خبرة، عنده التزام تكتيكي وعارف هو بيعمل ايه في الملعب. عندك مثلا امام عاشور لما ما كانش مناسب للخطة على طول اتسحب وقعد احتياطي الماتش اللي بعده، مفيش اي مشكلة. مرموش لما اثر في الملعب وما كانش هيقدر يعمل الادوار اللي عايزها حسام حسن في ماتش جنوب افريقيا برضه سحبه. ودي حاجة من الحاجات اللي تخليك تقول ان احنا فعلا عندنا مدرب فاهم يعني ايه تكتيك. القرار التاني اللي اخده هو انه مش هيعتمد اسماء، بمعنى والله انت بتلعب كويس، ايوه انا بلعب كويس، هتبقى معايا في التشكيله. طب مثلا مستواك قل او قصرت شويه، انت مش معايا مهما كان اسمك مين او بتلعب في نادي ايه. ودي حاجة من الحاجات اللي بتميز كابتن حسام حسن، انه ما بيخافش وجريء. القرار الثالث بقى كان لمحمد هاني مخصوص بعد طرده في ماتش جنوب افريقيا. طبعا كلنا شفنا ان محمد هاني للأسف عنده نفس المشكلة، انه هو ما بيقدرش يلعب تحت ضغط. كابتن حسام حسن عنفه بعد الماتش، ودي حاجة من الحاجات الكويسة. هو ما عنفوش جوه الماتش، لا، بعد الماتش، وقال له انت لو استمريت على الشكل ده هتحقق ان كل الناس فعلا تنتقدك وتقول عليك ان انت لاعب ناشئ. ودي حاجة من الحاجات اللي احنا عايزين نتعداها. انت خبرة يا هاني، ولازم تبقى عارف ان تيشيرت منتخب مصر ده تقيل جدا جدا. الحقيقة تعامل كابتن حسام حسن مع لاعيبته تعامل مثالي جدا جدا، على الرغم من ان في اعتراضات على بعض المواقف ضد بعض النجوم في بداية توليه قيادة منتخب مصر، زي مواقفه مع محمد صلاح واخيرا مصطفى محمد. لكن العميد هيفضل العميد. تفتكر ال3 خطوات اللي خدها العميد دي تقربنا من البطولة ولا لا؟ قول لنا رأيك في التعليقات.